يلا يا حموزه، انت هتعمل لنا ايه النهارده؟ طعمية. ليه بقى هتعمل لنا طعميه في البيت؟ عن كت الطعمية بره جالنا مغص. ايوه، عشان اخر مره احنا جبناها من عند عمو ها؟ كانت ايه؟ ها؟ جالنا مغص. اه. صح ولا لا؟ وانت؟ وانا جالي مغص والله. اه. فاحنا نعملها في البيت. اه. صح ولا لا؟ صح. وهنعملها احسن من عمو. اه. يلا تعالى بقى وريني انت هتعملها ازاي. بص يا حموزه بقى، ده الفول اللي احنا كنا نقعينه 24 ساعه. اه. ماشي، فول مدشوش اهوت. هنجيب بقى الكبه دي. افتحها بقى يلا. ماشي. افتح دي الاول. ماشي. كل حاجة تمام، يلا حط. ايوه، هنحط بقى الفول هنا. لازم الفول المدشوش يتنقع الاول علشان يبقى طري وانت ايه؟ وانت بتعمله في الكبه. خلاص. انا حاجة كده يلا كده. هنضربه ضربه بس الاول، بعد كده هنحط الخضره بتاعتها. يلا يا دودي. يلا يا شباب. يلا يا شباب، عامل الخلاط. عملناها. احنا كده ضربناه ضربه صغنونه. خلاص. صغنونة. وبعد كده ايه؟ هنجيب بقى معانا توم. اهو. توم. شويه توم حلوين كده. معانا كزبره وبقدونس هنحطهم هنا كده. معانا بصل اخضر ومعانا كرات. بس بصل اخضر وكرات. اهو. كل ده هيتحط اهو. اول حاجه بس نكسر كده اهو. كده. كده. نضربه ضربه.